أكبر شلال في أوروبا راين فال، ويعتبر الأكبر في كمية تدفق المياه. فيه تيار قوي وسريع برشا لدرجة أنه القوارب تسيب روحها والما يدزها. وفما 3 طرق باش نكتشفوا الشلالات عن قرب. الطريقة الأولى مجانية في الضفة المقابلة للشلالات، وين نجموا نقطعوا جسر مشيا على الأقدام. الطريقة الثانية وهي أنه ناخذ قارب يوصلنا للضفة المقابلة وجولة في نهر الراين، والأسعار تبدأ من 6 فرنك سويسري ل20 فرنك، وأغلى قارب يوصلنا للصخرة اللي في منتصف الشلالات. والطريقة الثالثة هي عن طريق القلعة، وسعر الدخول 5 فرنك. إذا الطقس مشمس نجموا تشوفوا انعكاس قوس قزح على الشلال. يبعد الشلال أقل من ساعة من مدينة زوريخ، ونجموا نمشيولو بالقطار وإلا بالسيارة. ما تنساوش باش تسجلوا الفيديو لسفرتكم الجاية في شمال سويسرا، وتابعوني باش نحكي لكم على أفكار road trip في أوروبا.